رح سعود أمت فيديو خميس زبلت قديحة خمسي أيلا خلقسي انت أبلب تطباتي ترأي شو الكاف أبتا ما ودعتا نانا أبتا ما جمرتا ود سليه إذن عايز ود حميم زلو زقاوير أملا محرتي ورلكا إنت موسيقى عاوليلو موسيقى عاوليلو واي بس الله فسكر استنقرناكم تخريو سوق تبلنا عني من انتهينا مخنقبر ودي فرحناكم كم زي اللغة حجي أصار رحقو أبيتي بشري لي لغة فيديو تعشا مخانا يساب زي قريو أبي نغوينتي اتماوي الحجز تزيل النقعة من كري الكي من لايك قبر الكي هذا أنت خطرقوا للأخذ زي شري الكي هو افتيتي بكشرب ليلي أو شري لي أصار رحقو قليليو كل بجوزهنا له أنا كل زجوركو ببيئيو نعهاتن كعاد حان زخونا غير كنجورا إذا عنانا درف سميع ماذا نبع السياسة أفور كل صعبتني يا تملكتني را إتا زم حجة عني نيتي بون كل زبا أسزلو ولا فليت تزيكون غمان وصراحة عندي مسينهم تقراي تسعري لا تقراي عدي أنا تقراوي سويتي تقراويتي زبهار زنبري أبس مرا أي بدعي مال حاسكم استوع بابلكم أب تقراي مسكود ولا زي تولي تمسقن تولي أبس مرا خمني زبهار بيت تمرتي خنصرحنا مال حاسكم موريقكم قفعي بزيحو حج زنب على ديناصورات زبا أسوزر لو قدافهم بباسو ده حرزف كل وصراحة عندي مسينا يلا نصرح نقدن يوم كنت الناس أنا حدي لذي رئينا ودرئينا أكون نزادر في زاعنا من تبدا ناي زرقسا ناي نمنيات ملكت نتهم كنا من دي أبي إرترا لو نبع الأساسن تم هاجر زطفون بدن بتقاومة تمسينا خاني نبعلو فوي نبعل سلطانيا نزم زي عقرقر زلو دقفتناي بعل سلطاني دقفتناي بعلو فوي مسحواتهم كباس زوع زلو ندق سراي رزم جنبار بيتوين تملكتكم يا يتحازلنا سوري حنتو راجر متفاناج لكم جنبار بيتو استقينا تمقاقيلا بكلتي حجنا عهاتكم يا تملكتكم ذات الفزمعاتي زم دقي تخرجكم كي قريب أكيد سنين كم زجيري اللي قبي منديل جيري حجهم جاي قزارة بيبلين كنا سقابزنا كم جاي فني استراقة في تيس قريرة أجا عسيين دي قلت خبرتها قري صحي وثاني سلازي ودسلي تا موسيقى كان نخال جزية وين تمرتي وين موسيقى توزح له تمت أنا شري لي هذا اللغة حجي ولا هيدفون تقبركم رد عبيني قرب يسمع على لازم موسيقى تقبر له يمحار كاز ودي عد انجليزي خاص قمت مسكينة سدتك يا أخل الناس سدتك أحمام صولات قبارو أنا وين صولات قبري هيوتنا زحازلنا يبلنا زحازنا لا يبلنا نفرح لنا نزيت بالعو جنزب هارم رم واي زي عندها والله